بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم هذه الصلاة وجميع الأعمال الصالحة، ويجعلنا وإياكم من الموفقين المسددين. ونسأله سبحانه يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. هذه الليلة سأتكلم كلمة سريعة بإذن الله عز وجل عن استقبال رمضان، وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه يستقبلون رمضان، وكيف حالنا مع استقبال رمضان. فلو نظرنا لرمضان وأهمية رمضان وجدنا أنه الركن الرابع من أركان الإسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه جبريل وسأله عن أركان الإسلام قال: بني الإسلام على 5، وذكر شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان. ثم تكلم النبي صلى الله عليه وسلم عن فضل الصيام. وتعلمون لا نتكلم كثيرا في أحكام الصيام لأنه يحتاج إلى حلقة مستقلة أو إلى حلقة مستقلة، ولكن سأعرج تعريجات سريعة كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم شرع أو فرض عليه صيام عاشوراء قبل ذلك، قبل أن يفرض عليه صيام رمضان، تمهيدا لهذه المهمة وهذه الفريضة. وأكثر أحكام الدين نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم بالتدرج، لأن الناس حديثي عهد بماذا؟ بكفر. فالله سبحانه وتعالى شرع الصيام فقال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن هو بسبب ماذا شرع الصيام؟ لأنفسنا نحن، لفائدتنا، وهي تقوى الله عز وجل، ولتزيد حسناتنا ويزيد ميزان التقوى عندنا. فشرع هذا الصيام من أجل التقوى، فالصيام يعود على تقوى الله عز وجل، ويجعل الإنسان يتذكر دائما تقوى الله عز وجل في الصغيرة والكبيرة، وهو من الأشياء التي تعود على الإخلاص. فلو بقي إنسان في غرفته يأكل ويشرب لم يعلم به أحد إلا الله سبحانه وتعالى، فقد استشعر مراقبة الله عز وجل في هذا الوقت، ونمى عنده الخوف من الله، فترك الأكل والشرب من أجل الله. وهذه لا نتطرق إليها كثيرا، لأنها كما قلت لكم أن موضوعنا إن شاء الله هذه الليلة كيف نستقبل هذا الشهر. فكثير من الناس يستقبل هذا الشهر بعدة طرق. فالطريق الأول وهو الطريق الصحيح الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه عليه، فكانوا يدعون الله عز وجل فترة طويلة قبل رمضان حتى أن يدركهم رمضان. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية: إذا أدركوا رمضان كانوا يحمدون الله عز وجل أن بلغهم هذا الشهر، فإن كثيرا من الناس صاموا الشهر الماضي أو السنة الماضية ولم يلحقوا على صيام هذه السنة، إما لوفاتهم وانتهاء أجلهم أو لعدم استطاعتهم، فيحمد الله الإنسان أنه معافى وأمد الله في عمره وأنه بلغ هذا الشهر. النقطة الثالثة التي تليها: إذا دخل هذا الشهر وجب على الإنسان أمور كثيرة، ومن أهم هذه الأمور الاستعداد النفسي والاستعداد العملي. فلا بد على الإنسان من تنظيم وقته وأموره، فلا يقدم أشياء غير مهمة على أشياء مهمة. فكثير من الناس، وهذه ليست محرمة ولكنها غير الأولى وغير المباح، أن يكون الإنسان يكثر المباحات ويسرف فيها ويترك الشيء المطلوب منه.
فتجده قبل رمضان يسعى في تتبع الأسواق والعروض والمقاضي. نقول هذا ليس محرم، ولكنه خلاف الأولى، وليس بهذا أو لهذا شرع رمضان. فأخبرتكم في أول الكلمة أنه شرع من أجل التقوى، ولا من أجل التسمين، ولا من أجل التخفيف؟ من أجل التقوى. نقول هذه تأتي تبع، ولا بأس للإنسان أن يراعي ميزانيته وأن يحافظ على نفقة أسرته، وهذه الأمور كلها لا ينكرها إلا إنسان بعيدا عن الواقع، لكن ليست المهمة الأساسية. فلا بد للإنسان أن يفرغ نفسه لاستقبال طاعة عظيمة، وأن يصفي حقوق الناس عليه في كل وقت، وفي خاصة في استقبال مثل هذا الشهر، وأن يصفي نيته على خلقه، على خلق الله عز وجل، وعلى جيرانه، وعلى إخوانه، وعلى أقاربه، وأن يصل رحم. هذه كلها أمور يجب التهيؤ لها قبل رمضان. لماذا؟ لتتحقق التقوى. إذا تحققت التقوى في هذا الشهر فهو فلاح عظيم، وهي من أفضل الأمور التي استفادها الإنسان من رمضان. ولكن ما الفائدة أن يصوم الإنسان وهو مقاطع لجاره، أو مقاطع لأخيه، أو قاطع لرحمه، أو عاق لوالديه؟ هذه مصيبة. إذا لم يستفد الإنسان فلم تتحقق التقوى، لأن الله شرع رمضان وفرض للتقوى، ومن أمور التقوى أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية. والوقاية ما هي؟ أن تتجنب القطيعة، أن تتجنب العقوق، أن تتجنب حقوق الناس وتردها إليهم، وترد المظالم، أن تصفي مالك فلا يدخل فيه شيء حرام، إما غش أو خديعة أو ربا ومثل هذه الأمور. فلكي تكون مجاب الدعوة يجب عليك أن تطب مطعمك لكي تكون مجابة الدعوة. وتعلمون أن رمضان شهر الدعاء وشهر الصيام وشهر القيام، فكيف تدعو الله عز وجل كل ليل ولا يقنط أحد من رحمة الله؟ لكن إذا دعا الإنسان أن يستجاب له. في الحديث يقول يا ربي يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام. فهذه من الأمور التي يجب على الإنسان أن يصفيها قبل دخول هذا الشهر. ثم إذا دخل هذا الشهر وقبل ذلك أن يعود نفسه على الصيام في شعبان وطوال السنة، ولكن في رمضان في شعبان خاصة يعود نفسه على النوافل. فما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وتعلمون الحديث وتعرفونه جيدا. ثم إذا دخل الشهر فيجب على الإنسان أن يرتب وقته وينظم وقته بين النوم والعمل والسحور والفطور والصلاة وشؤون البيت. فكثيرا من الناس وللأسف يغلب جانب النوم على الصلاة وعلى الصيام، فلم يستفد كذلك من التقوى التي فرضها الله وشرع الصيام من أجلها، فيترك صلاة الظهر ويترك صلاة العصر، وقد يترك صلاة الفجر قبلها ويقوم على الإفطار. هل هذا حقق نتيجة فرض الصيام؟ نقول لا. فيحافظ على الصلاة ويحافظ على الصيام، لأن من ترك الصلاة فقد كفر، ومن كفر لم يقبل له لا صلاة ولا صيام. فيجب على الإنسان، وخاصة الآباء والأمهات، كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته، يجب أن يصحوا أبنائهم مثل ما يكونوا يصحونهم ويحرصون عليهم الأعمال والسحور والمدرسة، يحرصون كذلك على أوقات الصلوات. في الأيام العادية نعاني من القيام لصلاة الفجر، لكن الآن قد تأتي صلاة الفجر ونحن مواصلون، وهذا من الأخطاء كذلك. ثم تنتقل المعاناة إلى صلاة الظهر، فهذه مشكلة يجب على الإنسان أن يتداركها مع نفسه ومع أبنائه وبناته وأهل بيته، لأنه مسؤول وكلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. فإذا دخل الشهر رتب الإنسان نفسه وحافظ على أذكاره وعلى دعائه، فهو شهر الدعاء وشهر الصيام وشهر القيام وشهر الصبر،
فصبر على لأواء الدنيا وعلى العطش وعلى الظمأ، وتذكر إخوانه في كل مكان أنهم يحتاجون إلى الأكل والشرب والماء، فأنعم الله عليه بهذه النعمة، وجعل الله عز وجل هذا الصيام ليتذكر إخوانه المسلمين الذين لا يجدون ما يسدون به رمقهم. ونسأل الله أن ينصر المسلمين في كل مكان، في فلسطين وفي السودان وفي كل مكان، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. لا أريد الإطالة عليكم، ولكن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا وإياكم رمضان، ويجعلنا وإياكم من الصائمين القائمين الذين تقبل الله منهم جميع أعمالهم الصالحة. ونسأله سبحانه وتعالى أن يطيل أعمارنا وإياكم في طاعته، ويجعلنا وإياكم ممن إذا سمع القول اتبع أحسنه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.